بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض محاضرة البيزك امبليفاير ستيجز. ندخل دلوقتي بقى على الجزء بتاع الار ان ار اوت شورت كاتس. الحقيقة الجزء ده بالنسبة للمصفت هيكون جزء بسيط. ليه؟ لان انا هنا عايز اجيب الايكويفالنت ريزيستنسز او الايكويفالنت امبيدنسز لما ابص من من الديفرنت تيرمينالز بتاعت الديفايس. بالنسبه للمصفت انا كده انا عارف ان الجيت ات لو فريكوينسي بتكون عباره عن ايه؟ بتكون عباره عن انفينيتي، لان هي في الحقيقه كاباسيتنس 1 اوفر اوميجا سي. ات لو فريكوينسي هتديك ايه؟ هتديك انفينيتي. فيفضل معايا في الحقيقه جزئين بس. انا عايز اجيب الريزيستنس لما ابص من ناحيه الدرين اللي هي هنسميها ار لوكينج فروم درين، دي الايكويفالنت ريزيستنس لما ابص من ناحيه الدرين. وعايز اجيب الايكويفالنت ريزيستنس لما ابص من ناحيه السورس اللي هي هنسميها ار لوكينج فروم سورس. ممكن نعمل نفس الكلام على فكره على البي جي تي لو انت بتشتغل بقى ببي جي تي، بس ساعتها بقى محتاج تجيب كمان ار لوكينج فروم بيز بقى، لان البيز في حاله البي جي تي ما هواش اوبن سيركت زي الايه، ما هواش كاباسيتنس يعني زي الحاله بتاعه الموسفيت. طب ليه انا عايز اجيب بقى المقاومات دي ار لوكينج فروم سورس وار لوكينج فروم درين؟ زي ما هنشوف ان شاء الله المقاومات دي هتساعدنا ان احنا نجيب البارامترز بتاعت اي امبليفاير بسرعه جدا. ايه اللي هي ايه بارامترز؟ زي ما خدنا مع بعض ار ان وار اوت، فولتج جين وكارنت جين. فالحاجات دي نجيبها بسرعه جدا لو احنا معانا الشورت كاتس دي. طب تعالوا نبدا بار لوكينج فروم درين. طب يعني ايه؟ يعني انا هعتبر ان انا معايا مصفت بالشكل ده، والمصفت ده انا ببصله من ناحيه الدرين، واقف عند الدرين بتاع المصفت كده ومفتح عينيا ببص وعايز اشوف ايه الايكويفالنت ريزيستنس اللي انا شايفها. طيب هتلاقيني هنا حاطط ايه؟ تلاقيني حاطط الجيت موصل عليها جراوند، وحاطط هنا سورس ريزيستنس ار اس. طب ليه حطيت ار اس؟ عشان انا هنا عايز اجيب الجنرال كيس في الحقيقه، لان خد بالك ان انا لو انا عندي كيس السورس واصل بالجراوند فببساطه الجنرال اكسبريشن اللي انا هجيبه هعوض عن الار اس ان هي بتساوي كام؟ ان هي بتساوي 0 وخلص الموضوع. فانا هنا هجيب الجنرال كيس ان انا عندي مقاومه واصله بايه؟ مقاومه واصله بالسورس، وزي ما قلنا السبيشال كيس هتبقى ايه؟ هتبقى اسهل منها. طيب ازاي هنعمل حاجه زي كده؟ زي ما قلنا من شويه صغيرين ان لو الجيت واصله بالجراوند فساعتها في الحقيقه هيكون الفي جي اس هو بالظبط الفي بي اس، وساعتها انا ممكن في الحقيقه اهمل البادي افكت وبعد كده اقوم واخد الايه، او شايل الجي ام وحاطط مكانها جي ام بلس جي ام بي، يبقى كده انا خدت البادي افكت ايه انتو اكونت. في الحقيقه هنا بيظهر دايما الجي ام مجموعه على ايه؟ مجموعه على الجي ام بي. او لو انت عايز بقى تتعود عليها ممكن ترسمهم تاخدهم مع بعض وتحسبها، بس في الاخر اعمل تشيك على نفسك ان هم دايما اللي هيظهروا مجموعين على بعض في الايكويشنز بتاعتك. وزي ما اتفقنا بقى احنا عايزين نعمل الاناليسيس بتاعنا على الرسمه مباشره. وكمان برضو من الحاجات اللي تساعدك انك حاول تحل as many unknowns على برضو الرسمه مباشره من غير ما تقعد تكتب equations كتير. يعني ما تقعدش تكتب equation 1 و equation 2 و equation 3 و solve 1 and 2 and 3 simultaneously. دايما الحاجات دي بتخليك تغلط وفي الاخر توصل لاكسبريشن ايه؟ توصل لاكسبريشن غلط. فبتعمل ايه؟ زي ما قلت حاول تحل as much as possible على الرسمه مباشره. تعالوا كده نبص مع بعض. هنلاقي في الحقيقه ان في السيركت بتاعتنا دي انا عايز احسب ار لوكينج فروم درين، فاحط هنا في اكس اهو بالشكل ده كده اهو، وانا عايز احسب ببساطه في اكس على اي اكس. يعني ار لوكينج فروم درين هتبقى هي في اكس على اي اكس. طيب لو خدنا بالنا كده هنلاقي ايه؟ هنلاقي ان انا ممكن اعمل دوريه كبيره كده حوالين المصفت بتاعي، والدوريه الكبيره دي الكرنت اللي داخلها هو الكرنت اللي خارج منها، اللي هي فكره السوبر نود اللي احنا كنا اتكلمنا عليها قبل كده. هتقولي بس دي مش دوريه لان انا عندي هنا سلكه كمان والجراوند دي سلكه خارجه لبره، وانت قلت لنا ان كل الجراوندز واصله ببعض. اقول لك معاك حق، بس اصلا الكرنت اللي في الجيت بيساوي كام؟ الكرنت اللي في الجيت بيساوي 0، فهي ما تفرقش معايا. فلو انا عايز ابقى ادق شويه المفروض ان انا اعمل ايه؟ المفروض ان انا اجي كده وماخد الدوريه بتاعتي اهو بالشكل ده، يبقى الكرنت اللي هو الاي اكس هيبقى هو الكرنت اللي خارج، وكده الكرنت بزيرو هنا يبقى اي اكس كده هيخرج كله يجي لك هنا من عند السورس ايه؟ يجي لك هنا من عند السورس تيرمينال. طب انا استفدت ايه لما عملت كده؟ استفدت ان انا بدل ما كنت اخلي الفولتج اللي موجود هنا ده مجهول، يعني بدل ما كنت اجي هنا كده واقول لك انا هسمي الفولتج ده مثلا في واي واعتبره مجهول واقعد احل في كذا مجهول، لا ده انا مباشره انا عرفت كده الفولتج اللي موجود هنا عرفته منين؟ عن طريق اومز لو. الفولت اللي موجود هنا هيساوي اي اكس في ايه؟ اي اكس في ار اس. يبقى انا كده وفرت على نفسي ايه؟ وفرت على نفسي معادله في الايه؟ في السيركت اللي انا عايز احلها.
فالفكره دي هنستعملها بقى كتير قوي عشان نبسط الحل او الاناليسيس بتاع السيركتس بتاعتنا. طيب برضو من الرسمه دي اقدر ان انا اجيب الفي جي اس بتاعتي مباشره. طيب ازاي؟ تعالوا كده نبص مع بعض. ايه هي الفي جي اس؟ هي الفولت ما بين الجيت والسورس، اللي هو الفولت ده. الفولت ده كده هو الفي جي اس. طب الجيت واصله بايه؟ واصله بالزيرو، واصله بالجراوند. والسورس الفولت عندها بيساوي كام؟ بيساوي القيمه اللي انا حسبتها دلوقتي دي اللي هي اي اكس ار اس. يبقى كده الفي جي اس بتاعتي بتساوي كام؟ بيساوي ماينس اي اكس في ار اس. يبقى انا برضو كده جبت قيمه الفي جي اس من غير ما اقعد ايه؟ من غير ما اقعد اكتب ايكويشنز كتير. هتلاقي في الحقيقه كده ان المساله بتاعتك اتحلت، ناقص بس انك تعمل كي سي ال لايه واحده فقط لا غير. هتعمل كي سي ال عند الدرين فور اكزامبل، فاجي عند الدرين هنا وعايز اعمل كي سي ال. كي سي ال هيقول لك ايه؟ هيقول لك ان الكرنت اللي داخل هو الكرنت اللي ايه؟ هو الكرنت اللي خارج. طب الكرنت اللي داخل بيساوي كام؟ اي اكس اهو. يبقى الكرنت اللي داخل بيساوي اي اكس. طب الكرنت اللي خارج هو مين؟ انا عندي كرنت هنا في الموسفيت، وعندي كرنت هنا في ايه؟ وعندي كرنت في ار نود. ايه هو الكرنت اللي في الموسفيت؟ ده الفولتج كنترول كرنت سورس بتاعي. قلت بحل على سكيماتيك مباشره من غير ما اقعد ارسم بقى حاجات كتير. اللي هو بيساوي كام؟ اللي هو بيساوي جي ام في جي اس بلس جي ام بي في بي اس. بس احنا اتفقنا هنا بقى ان الايه؟ ان الفي جي اس بيساوي الفي بي اس في المساله دي. فبالتالي قلت ممكن اخدهم هما الاثنين ايه؟ ممكن اخدهم هما الاثنين كومن مع بعض كده، واكتب جي ام بلس جي ام بي، والاثنين مضروبين في مين؟ والاثنين مضروبين في في جي اس، لان الفي جي اس بيساوي الفي بي اس. طب ازاي اجيب الكرنت اللي ماشي في الار نود؟ الكرنت اللي ماشي في الار نود هتجيبه دايما ببساطه عن طريق اومز لو. هتقول لي هو انا عارف الفولتجز على الار نود؟ اه عارفها، ما هو هنا في اكس اهو، والناحيه الثانيه انا حسبتها اي اكس ايه؟ اي اكس ار اس. خد بالك ان انا لو كتبت كل حاجه ان ترمز اوف الفي اكس والاي اكس يبقى كده الدنيا اتحلت اصلا. انا في الاخر عايز اجيب اصلا في اكس على اي اكس، هو ده اللي انا عايز اجيبه. فانا هدفي ان انا اكتب كل حاجه ان ترمز اوف في اكس اند ان ترمز اوف اي اكس. وانا اوريدي زي ما قلت بدل ما ازود هنا انون انا كتبت هنا على طول الفولتج ان ترمز اوف ايه؟ ان ترمز اوف الاي اكس. فهكتب المعادله بتاعتي اهو. يبقى هنا هيبقى جي ام بلس جي ام بي مضروبه في الفي جي اس، والفي جي اس زي ما شفنا بتساوي كام؟ بتساوي ماينس اي اكس في ايه؟ في ار اس اهي. ماينس اي اكس في ار اس هي دي المين؟ هي دي الفي جي اس بتاعتي. اطبق اومز لو بقى على ار نود. من ناحيه عندي في اكس ومن ناحيه ثانيه عندي اي اكس ار اس، يبقى ماينس اي اكس ار اس، والكلام ده مقسوم على مين؟ مقسوم على ار نود. يبقى انا في الحقيقه جبت بقى المعادله ما فيهاش غير في اكس واي اكس فقط بخطوه واحده من غير ما اعمل اي تعقيد في الاناليسيس بتاعتي. هجيب بقى في اكس في ناحيه واي اكس في ناحيه وتقسمهم بقى على بعض عشان احسب ار لوكينج فروم درين. هتطلع لك جيفن بالاكسبريشن اللي احنا شايفينه ده. طيب هنلاحظ ايه في الاكسبريشن ده؟ اول حاجه زي ما اتفقنا ان الجي ام والجي ام بي مجموعين على بعض، مفيش مشكله. طيب تاني حاجه احنا اتفقنا مع بعض ان الجي ام ار نود اكبر بكتير من الواحد. ده الانترنسك جين، اكبر جين اقدر اخده من الترانزستور، فبالتالي ده رقم كبير. ان اصلا الترانزستور المفروض ان هو وظيفته ان هو يديك جين، المفروض ان الجين ده يكون كبير. فبالتالي اقدر اعمل هنا ابروكسيميشن واهمل ايه؟ واهمل الواحد ده. اهملت الواحد اقدر اخد بقى الار نود كومن من هنا وهنا، فهاخد الار نود هنا بره، فهيفضل معاك واحد بلس جي ام بلس جي ام بي ار اس. هل اقدر اهمل الجي ام بي في المساله دي؟ في الحقيقه انا ما اقدرش اهملها. ليه؟ لان السورس بتاعي زي ما احنا شايفين كده فلوتنج. يعني ايه فلوتنج؟ يعني السورس ما هوش واصل بالايه؟ ما هوش واصل بالجراوند، فبالتالي في بي اس ما هياش بصفر، فبالتالي ما اقدرش ان انا اهمل البادي افكت في الكيس دي. امتى بقى هتكون البادي افكت مهمله؟ لو الار اس بزيرو. خد بالك ان لو الار اس بزيرو اهي، معناها ايه ار اس بزيرو؟ معناها دي كده خلاص شورت سيركت، يبقى السورس واصل بالجراوند، وقتها مش هيكون عندي بادي افكت، فبالتالي وقتها هقوم جاي هنا وشاطب على مين؟ وشاطب على جي ام بي، مش هيكون ليها تاثير. تعالوا بقى نكتب المعادله دي تاني كده ونتامل فيها اهو. يبقى انا قلت ان ار لوكينج فروم درين ابروكسيمتلي جيفن بالايكويشن دي، وزي ما اتفقنا الابروكسيميشن اللي احنا طبقناه واللي احنا هنطبقه كتير قوي هو ان الجي ام ار نود اكبر بكتير من الايه؟ اكبر بكتير من الواحد. عايز افكر في حاجه الاول. المقاومه دي هل هي مقاومه صغيره ولا مقاومه كبيره؟ تعالوا نبص مع بعض كده على سبيشال كيس. لو ار اس بتساوي زيرو زي ما كنت بقول من شويه، لو ار اس بتساوي زيرو اهو، حاجه عند ار اس هنا كده اهو، خليها بتساوي زيرو، ده معناه ان في المعادله بتاعتي الترم ده كله هيطير في الحقيقه الترم ده كله هيطير، وهيفضل معاك ان ار لوكينج فروم درين بتساوي ايه؟ بتساوي ار نود. طب احنا خدنا مع بعض ار نود دي هاي امبيدنس ولا لو امبيدنس؟ خدنا مع بعض ان هي هاي امبيدنس. طب في الحقيقه بقى لما ار اس يكون ليها قيمه،
هل المقاومه هتكبر ولا هتصغر؟ لا دي هتكبر كمان، هتبقى اكبر من ار نود. ليه اكبر من ار نود؟ انا عندي هنا رقم بوزيتيف مجموع على الواحد، انا عندي هو رقم بوزيتيف اللي هو ده مجموع على الواحد، فهيديك حاجه اكبر كمان من ار نود. عشان كده دايما بنقول ان الدرين بتاعنا هو هاي امبيدنس نود. الكيس اللي هي السبيشال دي بتاعت ان الار اس بتساوي زيرو دي بنسميها الاكتيف لود. طب ليه بنسميها الاكتيف لود؟ تعالوا كده نبص مع بعض. في السبيشال كيس دي لما احط هنا ايه؟ لما احط هنا جراوند اكن الار اس بتساوي زيرو. وقتها الفي جي اس بتساوي كام؟ وقتها الفي جي اس في الحقيقه بتساوي صفر. طب المصفوف بتاعي اصلا عباره عن ايه؟ المفروض ان هو عباره عن كارنت سورس وكمان ايه؟ وكمان اوتبوت ريزيستنس. ساعتها الكارنت سورس ده اللي هو المفروض جي ام في جي اس بلس جي ام بي في بي اس هيساوي كام؟ هيساوي زيرو في الحقيقه. ليه هيساوي زيرو؟ عشان الجي ام بتساوي زيرو؟ لا، عشان الفي جي اس بتساوي زيرو والفي بي اس بتساوي ايه؟ بتساوي زيرو. فبالتالي المصفوف بتاعي ده في الحقيقه في الكيس دي اكنه مش موجود. يبقى المصفوف ده كله هيريديوس ان هو ما هو الا ايه؟ ما هو الا ريزيستنس فقط لا غير. عشان كده لما بصيت هنا شفت ار لوكينج فروم درين بتساوي كام؟ بتساوي ار نود، هي عباره عن ريزيستنس فقط لا غير، يعني اكنه لود، بس هو في الحقيقه اكتيف اليمنت، هو ترانزستور، فبالتالي بنسميها اكتيف لود. يعني انا حاطط اكتيف اليمنت، بس الاكتيف اليمنت ده بيبيهيف اكنه لود، بيبيهيف اكنه ريزيستنس فقط لا غير. وفي الحقيقه بقى اللي يخليك تاخد بالك دايما من الكيس دي انك تلاقي ان الجيت والسورس اي سي شورت سيركت. لو الجيت والسورس خد بالك مش بتكلم على الدي سي، بتكلم على الاي سي. في الدي سي ممكن يكون عندي دي سي سورس، انا بتكلم دلوقتي على الاي سي، او مش ممكن، لازم يكون عندي دي سي سورس، يبقى اصلا المصفوف بتاعي اون اصلا. فلو انا عندي الجيت والسورس اي سي شورت سيركت، يعني في الاي سي ليهم نفس الفولتج، ساعتها معناها ان الفي جي اس سمول سيجنال بتساوي كام؟ بتساوي صفر. ساعتها الفولتج كنترول كارنت سورس بتاعي مش هيكون ليه اي قيمه، والمصفت هيكون عباره عن مقاومه فقط لا غير. فتعالوا كده نبص على الكيس دي كده اهو، في حاله الايه؟ الان موس، وفي حاله البي موس. او في حاله الان موس هيبقى الشكل اللي احنا شايفينه ده كده اهو، الفي جي اس بيساوي صفر، فبالتالي الكارنت اللي هنا هيساوي صفر، ومش هيفضل معاك غير الايه؟ غير المقاومه. فاقدر اشيل بقى كل ده كده واحط مكانه ايه؟ واحط مكانه المقاومه بس. البي موس نفس الحكايه. خد بالك هتقول لي بس انا هنا الفي جي اس مش بصفر، اقول لك لا الفي جي اس بصفر. عرفت منين؟ ما هو ده كده دي سي سبلاي، وفي الاي سي اناليسيس عباره عن ايه؟ عباره عن جراوند، فبرضه هنا الفي جي اس بتاعتي هتكون بتساوي كام؟ هتكون بتساوي صفر. فبالتالي الكارنت اللي ماشي هنا هيكون بيساوي صفر، وهيكون الايه؟ المصفوف بتاعك عباره عن ار نود بس فقط لا غير. طبعا احيانا بقى الناس بتتلخبط وهي بتعمل سمول سيجنال اناليسيس للبي موس. اقول لك نفس الكلام اللي قلته قبل كده، ارسم السهم وخد كل حاجه في اتجاه السهم وريح ايه؟ وريح دماغك. يعني لو عايز تاخدها في جي اس ماشي، خد بالك بقى ان احنا الدي سي كارنت لازم يمشي من فوق لتحت، ده كده الدي سي كارنت. اما الاي سي كارنت فهو بيرتربيشن، فيمشي في اي اتجاه ما تفرقش، زي ما انت ايه؟ زي ما انت عايز. لو انت حابب انك تاخدها في جي اس مفيش مشكله، بس تعمل ايه؟ اهو حاجه ارسم سهم كده اهو، ده كده عباره عن في جي اس، بس خد الكارنت بتاعك في اتجاه السهم، يعني خد ده كده جي ام في جي اس. عملت ايه هنا؟ رسمت الكارنت، السهم بتاع الكارنت في نفس اتجاه السهم بتاع الايه؟ في نفس اتجاه السهم بتاع الفولتج. لو انت عايز تعملها بالعكس، او هتعملها بالعكس يعني ايه؟ يعني اعملها كده اهو واكتب في اس جي، مفيش مشكله برضو، بس خد الكارنت في نفس الاتجاه، يبقى هو ده هيبقى جي ام في اس جي. المهم بس تبقى كونسيستنت، اتجاه الفولت هو اتجاه الكارنت. هي دي اهم ايه؟ هي دي اهم حاجه. طب عشان تاكد بقى ان انت فاهم الجزئيه دي، ده كويس صغير اهو. عندك بقى المره دي 2 ترانزستورز فوق بعض، عايزين نجيب الايكويفالنت ريزيستنس اللي هي ار اكس لما ابص في الاتجاه بتاع السهم. اعمل بوز للفيديو لمده دقيقه وحاول تحسبها بنفسك. طبعا وانت بتحسبها بقى خد بالك من الاسامبشنز اللي جيفن عندك هنا اهو. هتاسيوم ان هم ليهم نفس الجي ام نفس الار نود، هتطبق الابروكسيميشن بتاع ان الجي ام ار نود اكبر بكتير من الواحد، وهتنجلكت البادي افكت، وعايز تجيب بقى سمبليفايد اكسبريشن للار اكس. طبعا خد بالك ان الشرطه دي اللي هي الدوريه اللي عليها شرطه دي معناها ان انا عندي هنا دي سي سورس، واحنا اتفقنا اصلا ان لازم اصلا عشان المصفت يكون اون لازم يكون عندي هنا فولت اكبر من الثريشولد، وعندي هنا برضو فولت اكبر من في ثريشولد. عشان كده انا حاطط هنا دي سي سورسز في بي 1 وفي بي ايه وفي بي 2. طبعا بالنسبه لك في الاي سي اناليسيس انت عارف المفروض تشيلهم بقى وترسم مكانهم ايه. طبعا عشان نجاوب على السؤال ده مش محتاجين نعمل اي اناليسيس، ودي فايده الشورت كاتس اللي احنا خدناها. يعني ايه؟ احنا خدنا شورت كات اهو ان ار لوكينج فروم درين بتساوي ار نود مضروبه في 1 بلس جي ام بلس جي ام بي
ار اس اهو. ده كده الشورت كات اللي احنا خدناه لما ببص من ناحيه الدرين. طيب بس انا عندي هنا 2 ترانزستورز، اقول لك مفيش مشكله تبدا بواحد واحد. طب ابدا بانهي واحد؟ ابدا بالواصل بالجراوند. بس خد بالك الجراوند او الفي دي دي بقى، انا بتكلم على بي موس لان الفي دي دي في الحقيقه ما هي الا اي سي جراوند. فهبدا بام واحد. ام واحد اهو زي ما احنا شايفين لما اجي اطبق عليه الشورت كاتس بتاعتي هلاقي ايه؟ هلاقي ان ار اس بزيرو اللي هي الكيس اللي احنا كنا بنسميها الاكتيف لود. فبالتالي هبص كده هشوف مين؟ هشوف ار نود. او لو انت عايز بقى تعملها بطريقه ثانيه ان هو ادي جيت هنا جراوند، فهنا الفي جي اس بزيرو، فبالتالي مش هيفضل معايا اي حاجه غير مين؟ مش هيفضل معاك اي حاجه غير ار نود. تعالى نرسمها كده لوحدها اهو عشان يبقى الموضوع ايه؟ يبقى الموضوع اوضح اهو. لما اجي ابص هنا ار اكس هي بالظبط الكيس بتاعت ار لوكينج فروم درين، بس الاختلاف الوحيد بقى ان ار اس بتاعتي في الحقيقه هتساوي مين؟ هتساوي ار نود. هو ده الاختلاف. طب وهنا بيقول لك نجلكت الايه؟ نجلكت البادي افكت. اروح اطبق الكلام ده عندي في الايكويشن اهو. يبقى جي ام بي هعملها والار اس هنا هتبقى هي مين؟ هتبقى هي ار نود. طب هنا جي ام ار نود اكبر بكتير من الواحد، يبقى اقدر اهمل مين؟ يبقى اقدر اهمل الواحد. يبقى يفضل معاك مين؟ يفضل معاك جي ام ار نود سكوير. يبقى انا كده قدرت ان انا اجيب الار اكس دي بطريقه سهله جدا بمجرد النظر في الحقيقه. بعد كده ممكن تجيبها من غير ما اضطر ان انا اقعد ارسم بقى سيركتس واجيب كي سي ال وكي في ال. وهي دي فائده انك تتعلم بقى الايه؟ الشورت كاتس اللي احنا بنشرحها. يبقى احنا كده بقى عرفنا الشورت كات لو انا ببص من ناحيه الدرين. تعالوا بقى نشوف الشورت كات لو انا ببص من ناحيه الايه؟ لو انا ببص من ناحيه السورس. هنطبق نفس الافكار اللي احنا اتعلمناها بالظبط. برضو خد بالك هنا ان الجيت بتاعتك عباره عن ايه؟ ان الجيت بتاعتك عباره عن اي سي جراوند. فبالتالي ده معناه ايه؟ معناه زي ما قلنا ان الفي جي اس بتساوي الفي بي اس. فبالتالي هلاقي ان الجي ام والجي ام بي ظاهرين مع بعض مجموعين في المعادله. الاثنين هيبقوا مجموعين على بعض. طيب وهحط ايه؟ هاجي عند السورس تيرمينال اللي هي دي واحط في اكس. وانا في الاخر عايز احسب ايه؟ عايز احسب ار لوكينج فروم سورس اللي هي عباره عن في اكس على اي اكس. هنستعمل نفس الفكره برضو اللي هي فكره السوبر نود. لما اعمل هنا سوبر نود بالشكل ده كده اهو دي كده اكنها سوبر نود. الكارنت اللي داخل السوبر نود هو الكارنت اللي خارج من الايه؟ من السوبر نود. ده اي اكس يبقى ده برضو هيكون مين؟ يبقى ده برضو هيكون اي اكس. يبقى من غير ما احتاج ان انا اكتب مجاهيل كتير يبقى انا كده عرفت مباشره الفولت اللي موجود ايه؟ الفولت اللي موجود هنا اجيبه ازاي؟ عن طريق اومز لو. اي اكس في ايه؟ اي اكس في ار دي. يبقى انا كده جبت الفولت هنا اهو. ناقص ان انا اعمل ايه؟ ناقص ان انا اعمل كيسي اللايه فقط لا غير. الكيسي اللايه دي هتبقى عباره عن ايه؟ هعمل كيسي ال فور اكزامبل عند السورس هنا اهو. يبقى الاي اكس ده كده اهو هيساوي الكارنتس اللي ايه؟ ماشيه في البرانشز الثانيه. الكارنت اللي ماشي في ار نود اجيبه ازاي؟ عن طريق اومز لو. الكارنت اللي ماشي في الترانزستور اجيبه ازاي؟ عن طريق ان هو فولتج كنترولد كارنت سورس. طب تعالوا كده نفكر مع بعض في الكارنت اللي ماشي في الايه؟ في الترانزستور. انا ممكن برضو اجيب الايه؟ اجيب الفي جي اس. بس هتاخد بالك في الحقيقه ان الفولت هنا بيساوي الفي اكس وهنا بيساوي جراوند. يبقى انا عندي الفولت كده هو مين؟ الفولت كده هو في اكس في الحقيقه. خد بالك ده كده الفولت ما بين الجيت والسورس. اوعى بقى تلخبط نفسك بالاشاره. احنا قلنا ايه؟ قلنا الكارنت بيمشي في اتجاه الفولت. فطالما في اكس من تحت لفوق بالشكل ده يبقى الكارنت هو كمان هيمشي ايه؟ من تحت لفوق بالشكل ده. يبقى اقدر اكتب هنا ايه؟ اقدر اكتب هنا جي ام في الفي اكس. خد بالك طبعا الجي ام دي اللي هي زي ما قلنا هشيلها بعد كده واحط مكانها ايه؟ واحط مكانها جي ام بلس جي ام بي. ان انا عندي هنا الايه؟ الفي بي اس هو الفي جي اس. نكتب بقى معادله الكي سي ال. الكي سي ال هيقول لك ان الاي اكس اهو هيساوي الكارنت اللي ماشي في المصفت اللي هو جي ام في الفي اكس. الجي ام زي ما اتفقنا اللي هي جي ام بلس جي ام بي في الفي اكس بلس الكارنت اللي ماشي في المقاومه. اومز لو هجيب الفولت هنا اهو من الناحيه دي ماينس الفولت اللي في الناحيه دي على المقاومه. الفولت اللي ايه من تحت هو الفي اكس، من الناحيه الثانيه اي اكس ار دي على المقاومه اللي هي ار نود. يبقى انا كده حصلت على معادله ما فيهاش اي مجهول غير اي اكس وايه؟ وفي اكس. هجيب في اكس في ناحيه واي اكس في ناحيه واقسمهم على بعض. يبقى انا كده جاهز عندي ار لوكينج فروم سورس. هتطلع لك بالاكسبريشن اللي احنا شايفينه ده. هرجع انفذ بقى الابروكسيميشن اللي احنا اتفقنا عليه ان هو الجي ام ار نود اكبر بكتير من الايه؟ اكبر بكتير من الواحد. لو اديت ار نود الناحيه الثانيه يبقى الجي ام اكبر بكتير من 1 اوفر ار نود. يبقى اقدر احمل هنا مين؟ اقدر احمل 1 اوفر ار نود. يفضل لك الاكسبريشن ده. يبقى هي دي ار لوكينج فروم سورس. تعالوا بقى ناخد الاكسبريشن ده ونبدا نتامل فيه زي ما تاملنا كده في الاكسبريشن بتاع الايه؟ بتاع ار لوكينج فروم دريم. الاول ممكن يكون عندي بقى سبيشال كيس لما تكون ار دي بتساوي ايه؟ ار دي بتساوي صفر. لما ار دي بتساوي صفر خد بالك ده معناه ايه؟
معناه ان الجيت والدرين بتوعك نفس النود شورت سيركت. خد بالك الكيس اللي فاتت كنا بنقول الجيت والسورس شورت سيركت، لا هنا لا، هنا الجيت والدرين هما اللي شورت سيركت. الكيس دي في الحقيقه بنسميها الدايت كونكتد ترانزستور. وفي الكيس دي بقى هيبقى الار لوكينج فروم سورس بتساوي كام؟ خد بالك انا هشطب على الترم ده كده اهو، فهيفضل معاك ان ار لوكينج فروم سورس هتساوي 1 اوفر جي ام بلس جي ام بي. لو انت ما عندكش بادي افكت هتبقى 1 اوفر جي ام فقط لا غير. احنا خدنا مع بعض بقى ان 1 اوفر جي ام دي لو امبيدنس ولا هاي امبيدنس؟ خدنا مع بعض ان هي لو امبيدنس، اصغر بكتير من ار نود، عشان كده بنسمي السورس بتاعنا ان هو لو امبيدنس نود. يبقى كده الدرين هاي امبيدنس نود والسورس لو امبيدنس نود. يعني لما ابص على السيركت من ناحيه الدرين هشوف امبيدنس كبيره، ولما ابص على السيركت من ناحيه السورس هشوف امبيدنس صغيره. طب ليه سميناه بقى دايت كونكتد؟ عشان في الحقيقه الديفايس بتاعي اللي هو المصفت ده في الحاله دي لما عملت شورت سيركت ما بين الجيت والدرين بيبقى 2 تيرمينال ديفايس في الحقيقه، ان انا شرطت 2 تيرمينالز مع بعض، فبدل ما كان 3 تيرمينال بقى 2 تيرمينال، وبيبيهيف بطريقه زي الدايت. والطريقه دي يعني والاسم ده في الحقيقه يعني موروث من البي جي تي. في البي جي تي بقى فعلا لما تخليه دايت كونكتد بالشكل ده، يعني لما تخلي البي جي تي بتاعك كده اهو دايت كونكتد اهو بالشكل ده، هتلاقيه عباره بالظبط اكنه دايود، مفيش اي فرق ما بينه وبين الدايود. والفولت هنا بيساوي 0.7 فولت، هو بالظبط الايه، هو بالظبط الفولت هنا زيه زي الايه، زيه زي الدايود، عشان كده بنسميه دايت كونكتد ترانزستور. فالتسميه دي انتقلت الى الايه، انتقلت الى المصفت هو كمان. الدايت كونكتد مصفت برضو بنديله اسم تاني كده، بنسمي السيركت دي سورس ابزوربشن. طب يعني ايه سورس ابزوربشن؟ تعالوا كده عشان نفهم الموضوع ده هرسم لكم الايه السمول سيجنال موديل زي زمان كده، ونرسمه باستعمال الايه الجي ام بس للتبسيط يعني اهو. انا عندي السمول سيجنال موديل عباره عن ايه؟ عباره عن ار نود، عباره هنا عن جي ام ايه؟ عباره عن جي ام في جي اس. هتلاحظ بقى حاجه مهمه قوي هنا اهو، وهي ايه؟ لما عملت شورت سيركت ما بين الجيت والدرين، فده معناه ان الفي جي اس هو مين؟ هو بالظبط الفي دي اس. الاثنين بيساووا بعض، ما هي الجيت والدرين نفس الايه، نفس التيرمينال في الحقيقه. طيب خد بالك بقى ان الفولت اللي موجود هنا هو ده هو مين؟ الفولت اللي موجود هنا ده هو الفي دي اس، اللي هو زي ما اتفقنا هيساوي مين؟ هيساوي الفي جي اس. فركز معايا بقى في الحته دي. هو احنا اصلا بنقول يعني ايه فولتج كنترول كارنت سورس؟ يعني انا عندي هنا كارنت بتحكم في الكارنت ده عن طريق فولتج موجود في الناحيه الثانيه، بس الفولتج دلوقتي ده ما بقاش موجود في ناحيه ثانيه، ده نط جالي في الناحيه اللي انا موجود ايه؟ نط جالي في الناحيه اللي انا موجود فيها. فلو جيت اطبق اومز لو على الكارنت سورس ده كده، طبق اومز لو على الكارنت سورس، اكني بقول لك ان الكارنت سورس ده عايز احسب له ايكويفالنت ريزيستنس ار اكس، هي الفولت اللي عليه، بلاش الاكس عشان احنا استعملنا الاكس، هنقول ار زي، هي الفولت اللي عليه في زي على الكارنت اللي ماشي فيه اللي هو ايه؟ اللي هو اي زي. الفولت اللي موجود على الكارنت سورس ده بيساوي كام؟ بيساوي الفي دي اس اللي هو الفي جي اس، والكارنت اللي ماشي فيه بيساوي كام؟ بيساوي جي ام في الايه؟ جي ام في الفي جي اس. فالفي جي اس هطير مع الفي جي اس ويفضل معاك 1 اوفر جي ام. يعني انا في الحقيقه اقدر اشطب على الكارنت سورس ده كده اهو، واحط مكانه مقاومه بتساوي ايه؟ واحط مكانه مقاومه بتساوي 1 اوفر جي ام. وهو ده بقى اللي بنسميه السورس ابزوربشن. اكن الفولتج كنترول ده كارنت سورس بتاعك اتشفط وجي مكانه ايكويفالنت ريزيستنس. طب ده حصل ليه؟ لان الفولت اللي بيتحكم في الفولتج كنترول ده كارنت سورس او في الكنترول ده سورس هو الفولتج اكروس الكنترول ده سورس، فكده ما بقاش كنترول ده سورس اني مور، ده رجع تاني بقى ايه؟ رجع تاني بقى ريزيستنس عاديه. هتقول لي بقى بس انا عندي هنا 1 اوفر جي ام بس، امال فين الار نود دي؟ يقول لك لا، هي في الحقيقه المفروض ان هي تبقى 1 اوفر جي ام باراليل مع ار نود، لكن لو انا عملت الابروكسيميشن بقى اللي احنا بنقول عليه ان ال 1 اوفر جي ام اصغر بكتير من ار نود، هيديك الايه؟ هيبقى دي كده ايكويفالنت الايه؟ ايكويفالنت الى 1 اوفر جي ام. بس لو انت عايز نتيجه ادق شويه، بالذات لو الجي ام ار نود صغيره بقى، خدهم هما الاثنين باراليل ايه؟ خدهم هما الاثنين باراليل مع بعض. الكلام ده بقى ممكن اطبقه سواء عندي بقى بي موس او عندي ان موس. هو لو انا عندي اهو ان موس، هبص كده لو الجيت والدرين شورت سيركت، خد بالك مش لازم يكونوا واصلين هما الاثنين بالجراوند، بس مهم ان هما الاثنين يكون ليهم نفس الاي سي فولتج. لو هما الاثنين ليهم نفس الاي سي فولتج بالشكل ده، اقدر اشيل المصفت بتاعي خالص واحط مكانه 1 اوفر جي ام بارالل مع ايه؟ بارالل مع ار نود. انا هنا طبعا بهمل الايه؟
بهمل البادي افكت. لو الجيت واصله بالجراوند وعايز اخد البادي افكت في اعتباري هشيل الجي ام واحط مكانها جي ام بلس ايه بلس جي ام بي. نفس الحكايه برضو بالنسبه للبي موس، لو الجيت واصله بالدرين بالشكل ده اقدر اشيل الديفايس بتاعي واحط مكانه 1 اوفر جي ام بارل مع ار نود. زي ما قلنا لو جي ام ار نود اكبر بكتير من واحد هيبقى دي تقريبا بتساوي 1 اوفر جي ام. برضو من خواص الدايره دي اللي هي دايره الداي كونكتد ترانزستور ان هي always in saturation، شغاله على طول في الساتوريشن. طب مين اللي قال كده؟ تعالوا نبص مع بعض كده اهو. دلوقتي انا عندي هنا زي ما اتفقنا ان الفي جي اس بتاعي، انا بقى هتكلم لارج سيجنال دلوقتي، خد بالك لما اجي اتكلم على ساتوريشن ولا مش ساتوريشن انا كده لارج سيجنال، لكن الموديل ده كده ده لارج سيجنال، لا طبعا ده كده ده سمول سيجنال. ايه ده؟ سمول سيجنال موديل. نرجع كده للارج سيجنال، لو خدت بالك هتلاقي زي ما قلنا ان الفي دي اس هو مين؟ هو الفي جي اس. طب والفي جي اس بيساوي كام؟ بيساوي الفي ثريشولد بلس الفي اوفر درايف، والقيمه دي طبعا على طول اكبر من مين؟ اكبر من الفي اوفر درايف. فبالتالي الشرط بتاع ساتوريشن ان هو ان الفي دي اس يكون اكبر من الفي اوفر درايف هيكون دايما متحقق. فبالتالي بقول ان الدايركت كونكتد ترانزستور اولويز ان ساتوريشن، ما ينفعش يشتغل في الترايود، على طول شغال فين؟ على طول شغال في الساتوريشن، لان الفي دي اس بتاعه دايما اكبر من الفي اوفر درايف. برضه بقى عشان نتاكد ان احنا فهمنا ار لوكينج فروم سورس وار لوكينج فروم درين، عايزين نطبق بقى الايه الشورت كاتس بتاعتنا عشان نانلايز الايه ار اكس في الدايره دي. هنطبق برضه الابروكسيميشنز ان جي ام ار نوت اكبر بكتير من الواحد، هنهمل البادي افكت فور سمبلسيتي. افكركم بقى بالشورت كاتس، طبعا المفروض تحفظها، الحاجات دي هتستعملها كتير جدا، المفروض تبقى حافظها كويس. لو انا اهملت البادي افكت هيبقى ار لوكينج فروم درين بار نود في 1 بلس جي ام ار اس. خد بالك ان انا هنا ما اقدرش ان انا اهمل الواحد. ليه ما اقدرش ان انا اهمل الواحد؟ ان ما اعرفش ار اس بتساوي كام. لو ار اس بتساوي ار نود اهمل الواحد لكن غير كده ما اقدرش ان انا اللي ما تعرفوش ما تهملوش، سيبه لحد لما ايه، سيبه لحد لما تعرفه. وار لوكينج فروم سورس زي ما شفنا بتساوي 1 اوفر جي ام، طبعا ده ابروكسيمتلي وده برضه ابروكسيمتلي 1 اوفر جي ام مضروبه في 1 بلس ار دي على ار نود. اعمل بقى بوست لمده دقيقه وحاول تحلها بنفسك باستعمال الشورت كاتس. تعالوا نفكر نحل المساله دي ازاي. زي ما اتفقنا ابدا بالترانزستور اللي واصل بالجراوند. هتقولي مفيش عندي جراوند اصلا، اقول لك لا عندك جراوند. ما الفي دي ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن اي سي جراوند، فام 2 ده كده واصل بالايه؟ واصل بالجراوند. طب لما اجي ابص على ام 2 كده اهو، يبقى انا كده ار لوكينج فروم سورس ولا ار لوكينج فروم درين؟ لا ده انا كده ار لوكينج فروم ايه؟ فروم درين. فهطبق الاكسبريشن بتاع ار لوكينج فروم درين. طب ار اس بتاعته بكام؟ ار اس بتاعته بزيرو، يبقى بالتالي هبص هنا هشوف مين؟ هشوف ار نود. اهو ار نود دي كده بالنسبه لام 1 هتكون هي مين في الحقيقه؟ هتكون هي ار دي بتاعت ام 1 في الحقيقه. بالتالي لما اجي ابص هنا ار لوكينج فروم سورس هشيل ار دي هنا اهو واعوض عنها بمين؟ واعوض عنها بار نود. هنا بيقول لك اعتبر ان هم ليهم نفس الايه؟ ليهم نفس الار نود، فبالتالي الار نود هتطير مع الار نود تديك 1 بلس 1 فده هيديك 2 على جي ام. يبقى انا كده حليت دايره بمجرد النظر. في الحقيقه لو انت قعدت بقى تحلها بالسمول سيجنال موديل ممكن تاخد لك اكتر من 5 دقائق. تعالوا ناخد بقى واحده اصعب شويه عشان نتاكد ان انت بقى الكونسبت ثابت عندك. برضو انا عايز اجيب هنا ار اكس ونفس الايه ونفس الاسامبشنز اللي كانت عندي قبل كده. برضو اعمل بوز وحاول تحلها بنفسك. تعالوا كده بقى نطبق التكنيكس اللي احنا ايه اللي احنا اتعلمناها. هبدا بالايه؟ هبدا بالمصفت اللي واصل بالجراوند اللي هو اللي فوق ده. انا كده ببص من الدرين بتاعه وار اس بتاعته بتساوي 0، يبقى هشوف ايه؟ يبقى هشوف ار نود. اخش على المصفت اللي بعده. انا كده ببص من الدرين، ببص من الدرين وار سورس هي ار نود. خد بالك ان دي كده اكنها ايه؟ اكنها ار سورس. فهشوف هنا ار نود مضروبه في 1 بلس جي ام ار اس. لو انا اهملت البادي افكت اللي هي 1 بلس جي ام ار نود يبقى دي كده ار نود. يبقى اهمل الواحد يفضل معاك ايه؟ جي ام ار نود تربيع. اخش على اللي بعده. هنا لوكينج فروم سورس يبقى 1 اوفر جي ام. لو اهملت البادي افكت 1 بلس ار دي على ار نود. مين هي ار دي؟ كل ده هو ار دي اهو. ده كده هو ار دي اللي انا المفروض اعوض بيه هنا اهو. نعوض بقى ار دي هنا اهو. ايه اللي هيحصل بقى؟ ار نود دي هطير مع التربيع، يفضل معايا جي ام ار نود اكبر بكتير من الواحد. اهمل الواحد هتلاقي الجي ام طارت مع الجي ام وفضل معاك ار نود فقط لا غير. واحد طبعا بقى ممكن يستغرب دلوقتي يقول انت قلت لنا ان السورس هو لو امبيدنس نود، لكن هنا انا طلع لي ار نود، وار نود انت قلت لنا ان هي هاي امبيدنس، فازاي نحل التناقض ده؟ في الحقيقه احنا قلنا ار لوكينج فروم سورس بتساوي ايه؟ بتساوي 1 اوفر جي ام 1 بلس ار دي على ار نود.
لو انا عندي سيركت طبيعيه فالمفروض ان ار دي تكون اصغر بكتير من ار نود، ففي الاخر ده يديك حاجه ان ترمز اوف 1 اوفر جي ام او ان اوردر اوف 1 اوفر جي ام اللي هي زي ما قلنا لو امبيدنس. لكن في السيركت دي بقى انا عندي ار دي مش مقاومه طبيعيه، دي طالعه مقاومه مهوله جي ام ار نود تربيع. يعني ار نود اللي هي اصلا كبيره واتضربت في جي ام ار نود اللي هو كبير اكبر بكتير من الايه، اكبر بكتير من الواحد. فبالتالي انا عندي هنا درين ريزيستنس كبيره قوي، فبالتالي السورس بتاعك هو لو امبيدنس نود بس باستثناء ان انت لو عندك درين ريزيستنس كبيره قوي ساعتها مش هيكون لو امبيدنس. طب بالعكس بقى ساعات ممكن تبص من السورس تلاقي انفينيتي. الله، ازاي امتى تبص من السورس تلاقي انفينيتي؟ لو انا عندي حاجه بالشكل ده اهو، خد بالك بقى دلوقتي ان ار درين بتساوي كام؟ ار درين بتساوي اوبن سيركت انفينيتي في الحقيقه. فهنا هتبص من السورس هتشوف ايه؟ هتشوف انفينيتي، ساعتها ار لوكينج فروم سورس هتبقى بتساوي انفينيتي. يبقى نلخص بقى الايه الكلام بتاعنا. يبقى قلنا هتبص ان الجيت هتشوف اوبن سيركت عند اللو فريكونسيز بس. ليه؟ لان عند الهاي فريكونسي بقى هيكون عندك كاباسيتنس ولازم تاخد بقى الايه 1 اوفر اوميجا سي في الاعتبار زي ما هنشوف ان شاء الله في الفريكونسي ريسبونس. الدرين هو هاي امبيدنس نود، بتطلع لك مقاومه ان اوردر اوف ار نود اكبر من ار نود. لو انت عندك هنا ايه ار اس وسميناها اكتيف لود بقى لو ار اس بزيرو. لما تبص من السورس هتشوف لو امبيدنس نود. اللو امبيدنس نود دي لو ار درين بزيرو هتديك 1 اوفر جي ام وسميناها اللايت كونكتد او السورس ابزوربشن. هنا خد بالك سورس اوف وهنا سورس ابزوربشن. هنا سورس اوف عشان الفي جي اس بتاعتك بزيرو فالفولتج كنترول كارنت سورس بتاعك بيكون اوف، وهنا سورس ابزوربشن عشان الفي جي اس بيساوي الفي دي اس فالفولتج كنترول كارنت سورس في الحقيقه بيريديوس هنا الى مقاومه بتساوي 1 اوفر ايه اوفر جي ام. دي لو امبيدنس زي ما قلنا باستثناء لو عندك ار دي كبيره جدا ساعتها هيكون الامبيدنس دي هي كمان ايه، هيكون الامبيدنس دي هي كمان كبيره. تعالوا نروح بقى على الجزء اللي بعد كده في المحاضره اللي هي طريقه الجي ام ار ار. زي ما قلنا دي الطريقه اللي هنحسب بيها بقى الجين بتاعنا طوال الايه طوال الكورس. عشان نفهم طريقه الجي ام ار ار تعالى كده نبص على الامبليفاير موديل. الموديل ده كده بنسميه الفولتج امبليفاير موديل. طب ليه سميته الفولتج امبليفاير؟ لان انا بموديل الايه الامبليفاير بتاعي اكني باخد انبوت فولتج واطلع اوتبوت فولتج عن طريق ان انا بضرب في ايه، عن طريق ان انا بضرب في جين. هو هل دي هي الكيس الوحيده؟ لا، هي في الحاله دي مش الكيس الوحيده. احيانا بيكون الانبوت بتاعي كارنت واحيانا بيكون الاوتبوت بتاعي كارنت، فعندك كيسز مختلفه كتير. بس الموست كومن كيس في الحقيقه ان انت بيكون عندك الفولتج امبليفاير موديل ده. طيب تعالوا نفهم بقى ازاي ان احنا نتعامل معاه ونحسب الجين بتاعنا بطريقه سهله او بقيه الامبليفاير بارامترز. احنا خدنا مع بعض ان الامبليفاير بارامترز ار ان وار اوت موضوعهم سهل قوي. ار ان تيجي هنا وتفتح عينك كده اهو تشوف انت شايف ايه. طبعا انا شايف هنا ار ان اللي هي عباره عن في ان على اي ان، مفيش مشكله خالص. يبقى ده كده الموديل بتاع الامبليفاير من ناحيه الانبوت بورت. الموديل بتاعي هو عباره عن ريزيستنس اللي هي الار ان. طب من ناحيه الايه، من ناحيه الاوتبوت بورت لو انت خدت بالك هتقول ان هو ده كده ثيفنين موديل في الحقيقه. ده كده عباره عن ثيفنين موديل، لكني عند البورت عملت موديلنج الدايره بتاعتي ان هي عباره عن فولتج سورس وسيريز ريزيستنس اللي هو ثيفنين موديل. فار اوت في الحقيقه هي بالظبط الثيفنين ريزيستنس. بنجيبها ازاي؟ بعمل دي اكتيفيشن لكل الايه، لكل الاندبندنت سورسز. يعني مش بقفل ده، لا انا بقفل الايه، بقفل الفي ان. فاروح اقفل الفي ان واجيب ار اوت بتساوي في اكس على اي اكس لما يكون الفي ان بزيرو. هتقول لي طب ما انا لما اقفل الفي ان ده هو كمان هيتقفل. اقول لك ماشي مفيش مشكله، لو اتقفل لوحده مفيش مشكله، لكن انا ما اقفلوش بايديا. لو هو قافل من نفسه ماشي، لكن انا بايديا اسيبه اقفل بس الاندبندنت واشوف التاثير الاندبندنت هياثر ازاي. خد بالك ان انا لما اقفل ده كده اهو نتيجه ان في ان بزيرو يعني وابص كده اهو هلاقي نفسي مش شايف غير مين اصلا؟ هلاقي نفسي مش شايف غير الار اوت. لما احط هنا في اكس اهو يبقى اومز لو في اكس على اكس بيساوي ايه؟ بيساوي الار اوت. طيب الفولتج بقى اللي عندي هنا ده اجيبه ازاي؟ الفولتج ده ما هو الا ثيفنين فولتج في الحقيقه. زي ما قلت انا عملت موديلنج السيركت هنا في الفولتج امبليفاير موديل، لكن عندي في الاوتبوت بورت ثيفنين ايه؟ ثيفنين ايكويفالنت اللي هو سيريز فولتج سورس وسيريز ريزيستنس. طب ازاي بنجيب ثيفنين فولتج؟ ثيفنين فولتج هو الاوبن سيركت فولتج. الفولت اللي بشوفه هنا اهو لما يكون الاوتبوت بتاعي اوبن سيركت. طب ليه بقى بحط شرط الاوبن سيركت؟ عشان لو عندي اوبن سيركت هيكون الكارنت ده بزيرو، فبالتالي الفولتج دروب على الريزيستنس بيساوي زيرو، فبالتالي الفولت ده هيكون هو ايه؟ هيكون هو الفولت ده. فالفي اوت اوبن سيركت او سي دي معناها اوبن سيركت هو الفي ثيفنين هو الاي في في الفي ان. من المعادله دي بقى اقدر اجيب الايه، اقدر اجيب ديفينيشن للاي في. الاي في بيساوي ايه؟
بيساوي الفي اوت اوبن سيركت على الفي ان اهو. شايف الاي في ده اللي انا عايزه هنا اهو، وديت الفي ان الناحيه الثانيه تحت كده اهو، فاداك ان الايه، فاداك ان الاي في بيساوي الفي اوت اوبن سيركت على الفي ان. لو انت عايز تبقى دقيق قوي بقى انا ممكن اجي هنا كده واسمي ده ايه، واسمي ده الاي في او سي، ده كده الاوبن سيركت فولتج جين. ده الفولتج جين لما يكون الاوتبوت بورت بتاعك اوبن سيركت. طب احنا بقى واحنا بنحل الدوائر بتاعتنا هل هنحسب الجين بالطريقه دي؟ في الحقيقه لا بقى، انا عايز موديل الدايره بتاعتي في الاوتبوت بدل ما هي ثيفنين اعمل لها موديل ان هي ايه، ان هي نورتون. طب هعمل لها موديل ان هي نورتون يعني معناها هبدل الفولتج سورس بالسيريز ريزيستنس بكارنت سورس وباراليل ايه، وباراليل ريزيستنس. طبعا الريزيستنس هي ار اوت دي هي بالظبط ايه، هي بالظبط ار اوت دي. طب ازاي اجيب بقى الكارنت ده اللي هو النورتون كارنت؟ احنا عارفين ان الفي اوت اوبن سيركت هو 7 ايه، هو 7 فولتج. فلو انا جيت سميت الكارنت ده كده اهو اي نورتون، ورحت اجيب الايه، ورحت اجيب الفي اوت اوبن سيركت. عشان اجيب الفي اوت اوبن سيركت هلاقي ان اي نورتون مفيش مكان يمشي فيه غير ان هو يمشي فين، غير ان هو يمشي في الار اوت. فاقدر اقول ايه، اقدر اقول ان الفي اوت اوبن سيركت اللي هو خد بالك كان بيساوي الاي في في الفي ان هو بيساوي ايه، هو بيساوي الاي نورتون مضروب في الار اوت. طب الاي نورتون بتاعي ده بقى ده عباره عن ديبندنت سورس برضه، بس المره دي خد بالك عباره عن ايه بقى، المفروض ان هو عباره عن فولتج كنترولد كارنت سورس. انا كان عندي هنا خد بالك ده كده كان فولتج كنترولد فولتج سورس، اما ده فهو فولتج كنترولد كارنت سورس. طيب الفولتج كنترولد كارنت سورس ده المفروض ان الكارنت بتاعه هيعتمد على فولتج اللي هو مين، اللي هو الفي ان، وهيكون عندي ثابت تناسب. ثابت التناسب ده هنسميه جي ام. طب هنسميه جي ام ليه؟ تعالوا نبص كده مع بعض. هاته في ناحيه لوحده اهو، وهات الفي ان ده تحت بالشكل ده. خد بالك اي نورتون زي ما انتم عارفين طبعا هو الايه، هو الاي اوت شورت سيركت. لو انا عايز اجيب الاي نورتون بعمل ايه، باجي هنا في الاوتبوت طبعا وقوم حاطط ايه، وقوم حاطط شورت سيركت بالشكل ده. فبالتالي كل الكرنت هيجي لك فين، كل الكرنت هيجي لك في الشورت سيركت كده اهو. يبقى الاي شورت سيركت هو مين، هو الاي نورتون بتاعي. المهم فالجي ام هتساوي اي اوت شورت سيركت على في ان. اول حاجه الجي ام هنا وحدتها ايه، وحدتها كارنت على فولت. كارنت على فولت يبقى كوندكتنس. حلو قوي، يبقى هي جي. يبقى عرفنا ليه هي جي، عشان هي كوندكتنس عباره عن كارنت على ايه، كارنت على فولت. طب ليه بقى جي ام؟ عشان هي في الحقيقه ترانس كوندكتنس بقى، ترانس كوندكتنس. طب ليه ترانس كوندكتنس؟ ان هي بترانسفير الافكت اهو من الانبوت بورت بتاعي الى الايه، الى الاوتبوت بورت. طب عشان افرق بقى ما بينها وما بين الجي ام سمول اللي هي بتاعت الترانزستور، فبنعملها هنا جي ام ايه، بنعملها جي كابيتال. فالجي كابيتال دي الترانس كوندكتنس بتاعت سيركت كامله، بتاعت امبليفاير كامل. جوه الامبليفاير ده ممكن يبقى عندي ترانزستور او 2 او 10 او 20، لكن الجي ام سمول دي الترانس كوندكتنس بتاعت سنجل ترانزستور. طب لو رجعنا بقى تاني للمعادله بتاعت اللي هي ثيفرين ونورتون بقى، اللي هي توصيله الثيفرين بالنورتون، ان انا اربط الاثنين ببعض. زي ما اتفقنا بربطهم عن طريق الفي اوت اوبن سيركت. دي كده جايه من ثيفرين موديل، والجزء الثاني كده ده جاي من نورتون ايه، ده جاي من نورتون موديل. طب من المعادله دي بقى اقدر اجيب الاي في، اقدر اجيب الفولتج جين. خد بالك ان الفي ان هتطير مع الفي ان، وهيفضل عندك ان الاي في بيساوي ايه، بيساوي حاصل ضرب الجي ام في الار اوت. ودي اهم معادله بقى هنفضل نستعملها طوال الايه، هنفضل نستعملها طوال السنه. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني ببساطه لو انا عايز احسب الفولتج جين مش هحسبه على مره واحده، مش هروح اجيب الفي اوت اوبن سيركت واقسمه على الفي ان. امال هعمل ايه؟ هروح اجيب الجي ام لوحدها من انهي معادله، من المعادله دي، واروح اجيب الار اوت لوحدها اللي هي الار ثيفرين، اضرب الاثنين في بعض، يبقى انا كده حسبت الايه، يبقى انا كده حسبت الفولتج جين. طب مش الفولتج جين بقى كمان وبس، خد بالك طبعا تاني ده الاوبن سيركت ايه، ده الاوبن سيركت فولتج جين. انا ممكن كمان مع نفس المعادله احسب الشورت سيركت كارنت جين. الله ازاي؟ الشورت سيركت كارنت جين ده اللي هو ايه، ده اللي هو الاي اوت شورت سيركت على الاي ان. ده الكارنت جين لما يكون الاوتبوت بورت بتاعي شورت سيركت. طب الاي اوت شورت سيركت هو ايه، هو الاي نورتون. هو ده كده هو مين، ده هو الاي نورتون. طب والاي ان اللي هي ايه، الاي ان اللي هو الانبوت كارنت عباره عن الفي ان مقسومه على ار ان اللي هي الانبوت ريزيستنس. طب دي كده على دي هي مين، دي على دي في الحقيقه هي تعريف الايه،
هي تعريف الجي ام في الحقيقه، فدي كده هي تعريف الجي ام، والار ان تطلع لك فوق فتجي لك هنا اهو. يبقى انا لما احسب الجي ام في الحقيقه يبقى دي في الحقيقه ضربت لك عصفورين بحجر واحد. ضربت لك عصفورين بحجر واحد ازاي؟ ان انا عن طريق الجي ام اضربها في الار اوت يبقى حسبت الفولتج جين، اضربها في الار ان يبقى حسبت الايه؟ يبقى حسبت الكرنت جين. طب تعالوا بقى نلخص الايه؟ نلخص الكلام بتاعنا. الار ان سهله قوي زي ما اتفقنا، في ان على اي ان. الار اوت هي ار تيفرن في اكس على اي اكس، حيث في اكس طبعا ده عباره عن فولت بحطه عند الاوتبوت بورت طبعا، ولما بعمل دي اكتيفيشن للايه؟ للانبوت. الجي ام هي ايه؟ هي اي اوت شورت سيركت. يعني ايه؟ عشان احسب الاي اوت شورت سيركت بروح اعمل شورت سيركت كده في الاوتبوت، واحسب الكرنت اللي ماشي في الشورت سيركت، هو ده اقسمه على الفي ان هيديك الجي ام ايه؟ هيديك الجي ام كابيتال. خد الجي ام اضربها في الار اوت اديتك الفولتج جين، خد الجي ام اضربها في الار ان اديتك الايه؟ اديتك الكرنت جين. طب ايه فايده الطريقه دي؟ يعني طب انا كنت بحسب الفولتج جين قبل كده، ايه اللي استفدته لما استعمل طريقه الجي ام ار اوت؟ في الحقيقه استفدت كذا حاجه، تعالوا كده نفكر مع بعض. واحنا بنحسب الار اوت، هل الدايره صعبه ولا سهله؟ في الحقيقه الدايره سهله. ليه الدايره سهله؟ عشان انا بصفر الانبوت، ولما اصفر الانبوت ده بيسهل في الدايره بتاعتي. بمعنى اخر، انت عارف لو بتعمل بقى طريقه اللي هي النودال اناليسيس الكلاسيكيه، كل نود بتديك ايكويشن في الحقيقه، فلما انا اجي على نود واحط الفولتج عندها بصفر، ده هيبسط الايه؟ هيبسط السيستم اوف ايكويشنز بتاعي، هيخلي السيستم اوف ايكويشنز اسهل. نفس الحكايه برضو الجي ام، ان انا احسبها بتبقى سهله. ليه بتبقى سهله؟ عشان لما اجي احسب الجي ام بروح احط شورت سيركت في الاوتبوت. لما احط شورت سيركت في الاوتبوت يعني كده قلت لك ان الفي اوت بيساوي كام؟ الفي اوت بيساوي صفر. يبقى انا كده برضو بسطت في الايه؟ بسطت في السيستم اوف ايكويشنز بتاعي، او بسطت في السيركت بتاعتي. طب مش بس كده، انا اصلا كده كده محتاج ان انا احسب ار ان وار اوت، وكمان زي ما هنشوف كده كده برضو احيان كتيره بحتاج احسب جي ام. يبقى مش محتاج ان انا اعمل اكسترا ايفورت بقى عشان احسب الفولتج جين والكرنت جين، ده انا مجرد هاخد الحاجات اللي انا حسبتها اوريدي اللي هي ار اوت اضربها في الجي ام، يبقى انا كده حسبت الفولتج جين، وار ان اللي انا برضو اوريدي حسبتها اضربها في الجي ام، يبقى انا كده حسبت الايه؟ يبقى انا كده حسبت الكرنت جين. وار ان وار اوت بقى زي ما احنا عرفنا مش محتاج ان انا اقعد اعمل لهم كي في ال وكي سي ال كل مره. عن طريق الشورت كاتس اللي احنا اتعلمناها اقدر اجيب ار ان وار اوت بمجرد الايه؟ بمجرد النظر. فكل الحاجات دي هتخلينا نقدر نحسب الفولتج جين والكرنت جين بتاع الامبليفايرز بتاعتنا بمجرد النظر بطريقه سهله جدا. طبعا واحد هيجي يقول لي بقى بس انا لازم احط شرط انت ما قلتلناش عليه، ايه الشرط ده؟ هيقول لي ان انا الاي في ده في الحقيقه هو الاي في اوبن سيركت، فلو انا عندي هنا لود كل حاجه ايه؟ كل حاجه هتتلخبط وكل حاجه هتتغير. اقول لك لا، اوعى تخاف من ايه؟ من الموضوع ده، موضوع بسيط خالص، ابسط مما تتخيل، وهيبان لنا اكتر بقى لما احط اللود ده على النورتون ايكويفالنت. خد بالك طبعا الدايرتين دول ايكويفالنت لبعض، سواء استعملت الدايره اللي فوق او الدايره اللي تحت ما تفرقش في اي حاجه، هما الاثنين نفس الدايره في الحقيقه. تعال نبص كده اهو، ادي اللود اهو اللي مزعلك ده ار ال، اعمل فيه ايه؟ انت امتى هتبقى مبسوط؟ انا هبقى مبسوط في الحقيقه لو انا عندي الاوتبوت بورت بتاعي اوبن سيركت، ساعتها هيبقى الكلام بتاعي كله ايه؟ هيبقى الكلام بتاعي كله فاليد. ده كانت بسيطه خالص، بدل ما دي ار اوت اكتب دي ار اوت بارلل مع ار ال، يعني اكنك دخلت الار ال جوه الايه؟ جوه الامبليفاير. وكده بدل ما تسمي دي بقى كده ار اوت داش ويبقى الجيم بتاعك في الحقيقه هو عباره عن ايه؟ هو عباره عن الجي ام في الار اوت ايه؟ في الار اوت داش. يبقى انا كده لو معايا ار ال بمعنى اخر هدخلها جوه الامبليفاير، يعني لما اجي احسب الار اوت انا هحسب كل المقاومات اللي واصله بالاوتبوت نود. اي حاجه واصله بالاوتبوت نود هعتبرها جزء من الايه؟ هعتبرها جزء من الار اوت بتاعتي لو انا بستعمل طريقه الجي ام ايه؟ طريقه الجي ام ار اوت. لو ما عملتش كده بقى كنت هضطر ان انا اقعد اعمل فولتج ديفايدر واضيع وقتي واخلي الايكويشنز بتاعتي معقده واغلط وانا بحل، والكلام ده كله مش محتاجينه. ببساطه خد كل المقاومات بتاعتك ان باراليل، احسب التوتال اوفر اول افكتيف اوتبوت ريزيستنس، اضربها في الجي ام اللي انت بتحسبها لما يكون الاوتبوت شورت سيركت، هيطلع معاك على طول الفولتج جين اللي انت اللي انت عايزه من غير اي مجهود. وبكده بقى نكون وصلنا لنهاية الجزء ده في المحاضرة. ان شاء الله بقى في الجزء الجاي هنستعمل بقى كل اللي احنا اتعلمناه عشان نعمل اناليسيس للبيزك امبليفاير توبولوجيز، ونبص كمان على بعض اللارج سيجنال كونسيدريشنز. هستناكم في الجزء الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.